عليكم السلام أحبتي، أهلا بكم في موقعنا أهل القرآن وفي برنامجنا لحظات قرآنية، وهذه الحلقة 183 وعنوانها خرافة الإجماع أو قولهم أجمعت الأمة. الكلام ده كلام كلام فارغ أوي، يعني حكاية أجمعت الأمة دي. أولا هم أجمعوا على الضلال الحقيقة، يعني المتفق عليه بين الأكثرية بين البشر أنهم ليسوا فقط ضالين بل هم مضلون. ربنا قال للنبي كده، قال وأن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. فإذا كان المسلمين دلوقتي بليون ونص بليون، دول أكثرية. لو أنت أطعت هذه الأكثرية هيضلوك عن سبيل ربنا. إذا كانوا لو النبي نفسه أطاعهم سيضلونه عن سبيل الله، ما بالك واحد زي غلبان أو أنت يعني. كلمة أكثر يعني وما يؤمن أكثرهم بالله إلا هم مشركون. أكثرية في القرآن الكريم دايما الله سبحانه وتعالى يصفوها بالضلال وبالكفر. وحتى لما يقول عن الإنسان اللي هو يعني معظم، يعني يطلق على الإنسان اللي هو معظم يعني البشر بعد باعتبار هم كلهم إنسان، يقول لك قتل الإنسان وما أكفره. الأكثرية ضالة مضلة. والمؤمنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وقال لك عن أصحاب الجنة إذا كانوا سابقين أو إذا كانوا من أهل اليمين، يقول لك يعني ثلة وقليل، شوية صغيرين. أما الكافرين كتير أو. وهو ده اللي ماشي في العالم كله. الديانات الأرضية من السنة والشيعة والصوفية والبهائية ومن البوذية ومن المسيحية بكل أنواعها ومن كذا ومن كذا ومن كذا، والهندوسية دي هي الأغلبية. الأقلية القليلة جدا هي المؤمنة إيمانا حقيقيا، سواء من أهل الكتاب أو من الذين يزعمون أنهم يؤمنون بالقرآن الكريم. فانقسامات المسلمين فظيعة جدا. يعني احنا مثلا عندنا الشيعة، عندنا السنة، عندنا التصوف، 3 أديان أرضية أساسية موجودة. الشيعة بدأ التشيع من أول عبد الله بن سبأ بن السوداء لما قال لعلي أنت أو الجماعة اللي معاه، قالوا أنت الله، فحرقهم. فده الشيعة البداية بتاعتهم مبكرة جدا. بعد كده بقى ظهرت طوائف كثيرة من الشيعة الكيسانية اللي هم تتبع كيسان ابن محمد ابن علي ابن أبي طالب، وتفرعت. هم أول ناس قالوا المهدي ومشوا الموضوع ده. بعد كده أشهر الشيعة دلوقتي الموجودة الشيعة الإمامية، وهم نوعين: الشيعة الإمامية الإسماعيلية اللي هم منهم الفاطميين، والشيعة الإمامية الاثنى عشرية اللي هم موجودين في إيران. بعد كده ظهر بقى الجماعة اللي هم العلويين في سوريا، اللي منهم دلوقتي حاليا الجماعة العلويين الشيعة بتوع بشار الأسد وبتاع، أو اسمه نصيرية، كان في العصر المملوكي. وتتابع بقى طواف الشيعة الزيدية اللي في اليمن، وزيدية مختلفين. ولما أقول اقرأ بقى كتب الملل والنحل، هتلاقي أن أصناف الشيعة كتير قوي مختلفين في كل شيء. السنة برضو عندهم مذاهب، الأحناف، الشافعية، المالكية، الحنبلية، وفي داخل كل حد طوائف مختلفة أو اتجاهات مختلفة. يعني الجماعة الحنابلة ظهر الاتجاه التيمي بتاع ابن تيمية، وبعدين بعد كده طلع من الاتجاه التيمي في العصر الحديث الوهابية، وحتى الوهابية اختلفوا مع بعض وقتلوا بعض إلى آخره في إقامة الدولة السعودية الثالثة. الجماعة الصوفية دول بقى ناس عسل قوي، عملوا بقى طرق صوفية، مش لهم دعوة بأي حاجة. عملوا طرق صوفية، وطرق صوفية بدأت من أول الطريقة الأكبرية للشيخ الأكبر أو الكبريت الأحمر اللي هو الراجل الفيلسوف ابن عربي. وبعد كده ظهرت بقى كل الطرق الماشية بالطريقة القادرية، وبعدين أحمد البدوي عمل الطريقة السطوحية والطريقة الأحمدية، اسمه ايه ده الدسوقي، الطريقة الدسوقية والطريقة الشاذلية إلى آخره. وكان في العصر المملوكي، وده لنا رسالة الدكتوراه بتاعتنا في العصر المملوكي، يعني يمكن في كل شارع بتلاقي فيه طريقة. فده اختلاف هائل وكبير جدا.
قول لي بقى الإجماع في إيه؟ هم أجمعوا على أن يكونوا ضد القرآن الكريم. لكن المشكلة بقى إنه حكاية الإجماع، إن حكاية إن إحنا وجدنا آبائنا على أمة دي، ربنا سبحانه وتعالى ذكرها، قال سبحانه وتعالى في سورة الزخرف: بل قالوا إن وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إن وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. يعني الأولين مهتدون، التانيين مقتدون، يعني إحنا أجمعت الأمة عندنا على كذا، وهذا ما وجدنا عليه آباءنا، ودي هي الثوابت بتاعتنا، وإحنا مع هذا الإجماع. إذا بقى ما يقوله يعني السنيون أو ما يقوله الشيعة أو ما يقوله الصوفية ما وجدنا أباءنا عليه وإحنا أجمعت الأمة، ده قيل قبل ذلك في قريش، وربنا سبحانه وتعالى بيقول إن في كل مرة المترفون يقولون هذا الكلام. أهلا بكم وسهلا أحبتي في برنامجنا لحظات قرآنية، وفي قناتنا أهل القرآن، وفي موقعنا أهل القرآن، في الكثير مما تسألون عنه. ولا تنسوا المشاركة في القناة وأن تعملوا شير ولايك. وعليكم السلام.